نتعدى نظلم لك بيتك. شنو؟ ننظم لك. نقعد انا. ظلم لك بيتك. البشكوت هذا تو ينحي لك السخانه. قول لي امي وين؟ وانا قعدت كالعصفورة اللي جوانحها مقصوصة. ايش فما يا اخي؟ دي اول مرة راهو نجي retard. اول مره. اول retard تعملوا اليوم. ابن خلدون على فيديو. شبيك؟ القرد في عين امه غزال. غزال. يا غزال. حتى احنا عندنا القرد بعين امه غزال. كمال التواتي. سليمان الابيض. سليمان الابيض. مرته. مرته. زينوبة. زينوبة، اماني، فاطمه، اولادهم. بناته. وهي حماتها اللي هي جدتهم امه. وال palace اسطوري، برشا ناس وقتها تقول انا مشيت لل palace هذاك في ال centre-ville درا شنو، بعد طلع استوديو في الشرقيه. اهلا وسهلا فيكم يا جماعة الخير. concept جديد، بدي اعمل réaction على شوف لي حل. فما عباد تعرفني، يمكن فما عباد ما تعرفنيش، اما انا معناها عندي 5 سنين عايش في تونس ونعرف نحكي تونسي بالقدا وما نوريش روحي اللي انا مانيش تونسي، اما ناقصني حاجة باش نوصل اعلى level معناها. stage الوحش. ايوه، اهم، نجم نقولوا اهم سيت كوم بتاريخ تونس. اي، اهم واحد. اللي هو شوف لي حل. باش نرياكتيو على شوف لي حل، وانتوما باش تعاونوني باش نخرجوا les références الموجودة بشوف لي حل. ال rappeur سلومه. مرحبا، إن شاء الله صاحبي رمضانكم مبروك. وخويا وعشيري. من غير برشا كلام، هاي نتفرجوا. ما يلا تنساش برا. تعملوا subscribe والجرس فرحونا و commentaire بيه على اليوتيوب بالله يا و like. شباب. exactement، نبداو نرياكتيو يا خويا. بسم الله، على بركة الله. الحلقة الاولى، saison الاولى. 2005. 2005، c'est bon. كمال التواتي. سليمان الابيض. سليمان الابيض. مرته. مرته. زينوبة. زينوبة، اماني، فاطمه، اولادهم. بناته. وهي حماتها اللي هي جدتهم امه. ام أمه هو. السبوعي وشو اسمه. صباح الخير يا امي. صباح الخير يا وجه الخير. محلاك وما بن ريحتك. يحلي ايامك يا بابا. خمسة وخميس، محصن مضمن، خمسة وخميس. محصن على مضمن. هالقد وعلى هالوهرة وعلى امي ما هالزين. راضية. بالله الفنجان هذا له شيء تاريخي ولا عادي؟ لا لا. فنجان. عادي. عادي، عادي جدا. عادي، عادي. طيب. جدا. هو الكادر نتاع stéréotype عائلة تونسية هكا كاريكاتورية شوية الحكاية. فهمت؟ سيت وين كوم وين أكيد. كل شيء poussé في les situations اللي تضحك. 100%. في الحاجات هذيك الكل. حتى اذا كانوا هو اهم سيت كوم في تونس. اما حتى اذا كان ماكش باش تحس الضمار، هو الضمار نتاعو لما حاله ما كبرش معناها. لا. معناها ما aged قدامش. well. صحيح. ما قدامش الضمار نتاعو. اما حتى كان مش باش تلقى les vannes الكل يضحكوك، المسلسل هذا يحسك ب confort émotionnel معين. هذاك علاش الشعب الكل يعني نحن نكتشف هذاك علاش هو iconique. يعني نحن كمان حنكتشف تونس بال 2005. اي. لما حالة مش برشا. ايه، يعني اكيد حتقل انت اللي صحيح. مزبوط برشا واللي مش حاجات مازالوا ما بيدهم التو. okay، مثلا قلت هلا محسن مضمن. مثل بعرفه نعرفه. اي بالضبط. محسن مضمن محصن. اي كيف. 100%. okay، خلينا نكمل. يا بابا. يعيشك. ها؟ يعيشك. يا أكبر وأعز طبيب نفساني في الدنيا. أي بابا، نجيب لك قهوتك. لا لا لا، ما يسالش يا امي، كمل قهوتك انت قبل. طبيب نفساني هو. اقعد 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 خويا اقعد. والعياده هي part من السيت كوم، دائما في كثير قصص بتصير بالعياده. هو ال palace هو palace تكتشف من بعد. هي بنفس ال palace العياده؟ ال palace إيه. يو نسيت. هو الكل هو presque مش huis clos، اما هو سيت كوم في ديكور واحد اللي هو ال palace. وال palace اسطوري، برشا ناس وقتها تقول انا مشيت لل palace هذاك في ال centre-ville درا شنو، بعد طلع استوديو في الشرقيه. كله كذابين. اي. وانت مشيت لل palace؟ مشيت له والله. قديش كان عمرك 2005؟ 2005 طفل صغير، عمري اقل من 10 سنين. Okay. اما نتفكر بالقدا اللي أكيد. نتفرجوا فيه في رمضان. بالله باش نسألك سؤال، لحظة، كيف شو الفرق بين انت تتفرج فيه بالعمر هيدا وبالعمر وقتها؟ بالطبيعة لو انت عمرك صغير ماكش تفهم الضمار الكل. خاطر فما حاجات راه في فيهم شوية غشة. غشة. ايه، مزبوط. وفما عاد برشا des messages social و politique و politique وفما برشا حاجات 100%. معناها الداخل. اما وقتها اني قلت لك اكثر حاجة يحسك بها هو ال confort émotionnel. Okay، logique، يلا. قل لي زينوبة مرتك فايقة بهالشبوبية الكل؟ القرد في عين امه غزال. غزال. يا غزال. حتى احنا عندنا القرد بعين امه غزال. تكري كيف النساء وتتلهى باش يزيد. هيدي شيء international bro. واحدة أخرى اي bien غيرها. sûr. راهي كانوني عجعج وشق وداد وهي تزغرت على راجلها. وشق وداد. ايش معناها؟ شكون كيف؟ وجق. وشق. ايش معناها؟ بخور، زوز انواع تاع بخور. قالت لك كانون في ايديها وهي تعجعج. OK. كيما في النوبة ما كتفرجت. يهزوا الكانون يبداو يبخروا. هكايا. مزبوط. يا بابا اندادها يحلموا باش ياخذوا psychiatre كيفك. psychiatre. psychiatre. نقولوا psychiatre يا مي فضيلة. لا، نقولوا psychothérapeute، psychothérapeute. السبه قمت بكري اليوم. ديما clash. اكيد. مع الصباح يا مي فضيلة يا اخي قمت نجري. يا لطيف، انا اليوم طيبة نواصر بالعصبان، شهوة فاطمة بنتي. اوه عليك. انا من اطيب الاكلات اللي عندي على فكرة. بنين. والله يعني ما كنت بعرف انه بنواصر بيعملوا العصبان، كنت فكر نواصر في الكوستي كهو. بس مرة اكلتها ظهر لي في رمضان، نسيت. المهم اكلتها كثير طيبة، انا كثير بحب النواصر. انت تعرف العصبان؟ ما النواصر موجود بالمغرب وبالجزائر؟ في الجزائر فما حاجة تشبه له، في المغرب ما نعرفش. بفتكر النواصر اذا ما بدي اقول شيء يعني غلط، بس بفتكر خاص كثير بتونس ولا لا؟ والله الحقيقة نتصوروا North Africa الكل معناها كيما الكسكسي. OK. لا ايه، لانه يعني منه مشهور مثل الكسكسي. اي بالطبيعة. يعني هو اقرب للباستا، معناها نجم نقولوا هو نوع من انواع الباستا. underrated، كثير underrated. underrated. هلا في كثير ناس ما بيحبوه، ما بعرف ليش خي. spécifique شوية هو. OK. على فكرة مرة مشينا لزغوان وقلت لك عنها، اكلنا شوربة وكمان برمضان اكلنا شوربة فيها نواصر، واول مرة تفاجات يعني. فما حتى في الجزائر عندهم حاجة تشبه للنواصر في شرب. وحياة الله اكلت 3 كاسات، وحياة الله مش عم بمزح، قد ما كان طيب. مش معقول. المهم انا ننشدوا برا خاطر يا ذنوبي كان تعرف تفقس عظمه. قولوا لي البنات يا اخي مازالوا راقدين؟ اماني تحضر في روحها، وفاطمة مشيت نسال فيها قالت لي راسها يوجع فيها. سليمان. نعم امي. كان تحبني وتعزني، علق هذا فوقك وما تنحيش. شنو فما منها زاد في لبنان؟ لا موجودة مش على الحرز. الحرز موجود على النساء الكبار يخبيوا. اقوى glace، اقوى خزانه موجودة هون معناها. لا كل شيء بتلاقيه هون، coffre، علبة الخياطة بتلاقيها هون، كل شيء. بس عاد خرج لك النواصر من غير الحرز. بتونس فيه ايات معينة ولا لا؟ خويا الله اعلم، هذوما راهو انا مرة بتذكر ماما اعطتني حرز. اي هو فما فيه يبدا معناها يا قارين عليه قران. فما حبوب معينة يحطوه فيه كيما السينوج. كيما شو هو السينوج؟ السينوج كلي يحطوه في الخبز، عرفتوا؟ OK. كلي يبدا من برا على الخبز. حبة البركة، الاكحل. الاكحل اي هذاك هو حبة البركة. OK يلا. هذا توك يا امي، انا تعرفني بتاع حروزات وطب رعوانيه. ماك تشكي من قلة المرضى. بالله ما تنساوش تعملوا subscribe و like و commentaire والدنيا الكل. و please please please، اهم شيء، اهم من هدول كلهم، اذا في شيء مرق وما حكينا عنه وقطع بشرفكم حطوا لي بال comment، ضروري، انا بحاجة لكم. هاي vas-y نكمل برا. علق هذاك وتفكرني، اذا كان ما ينحي لكش التابعة انا ما عادش نتسمى فضيلة. التابعة يعني العين؟ لا عاد التابعة هي نقولوا نحن واحد زهر وخايب ديما. السلام عليكم. السلام عليكم. خذ حرز. ضروري. فضل قداش نعاود لك من مرة اللي المسالة ماهيش مسالة حروزات وطب رعواني. برا عاد برشا مرضى على خاطر طبيب نفساني مازال ما دخلش لعاداتنا. الانسان يمشي يشوف طبيب نفساني يظنوه العباد كانه هكا هبل. تو هذايا حاجة من الحاجات اللي تبدلوا. لا والله لا. لا شو خير من قبل مع Gen Z وتيك توك. لا انا عم بحكيك على الجيل هيداك، يعني الجيل تصور حتى الجيل هذاك نقصت عنده شوية. اما وقتها كنت بالرسمي. لا وقتها مهبله، وقتها سمع انت ما عندك مشكلة نفسية، انت مهبول. ما فيهاش حكاية، ما جبتهاش من راسي، انا مجربه. وانت ماك من صغرى راسك صحيح، ما تعمل كان اللي يقول لك عليه مخك. نمشي نجيب القهوة وغزرت لها، ما تعمل كده عليه مخك. clash ديما clash. psycho ام في راسها. هكذا مسلومة. اسمع سيدك سلومه. فاش زاده؟ في الحرز انت حطيته، خلي يدور لك الدولاب. علاش ما تاخذوش انت هكا تدور به الدولاب نتاع البوتيك نتاعك؟ حتى انا كيفك عندها بوتيك هي. سنست بسلعتي الفينو. قال شنو غالي. اما إلها علاقة بالبوتيك ولا لا؟ امها هي. اما إلها علاقة لا. بالبوتيك. لا. بتذكرها لأما بس ما فيترينا مامي. 290 دينار، شمعة ب 10000. شكون هالمهبول هذا اللي باش يحط حق فاتورة ستاغ في باكو شمع؟ انا الشمعة نتاعي importée، زيد وقت اللي فاتورة ستاغ ب 10000؟ فيوحة. لحظة. لا، شكون كان إيه. شكون ما هو الشمعة ب 10000. إيه. هما نتاع ديكور وفا donc OK، باش ياخذوا برشا، OK. رسومه غالي راه. لا، هذاك في الخارج خاطر ناقصين روايح، مش كيفنا احنا هنا، كيما ريحه القهوة البنينه نتاع امي. برجولية صحيحة. ايه. ناقصين روايح. إيه. لا مزبوط. حتى هي بالهيل وما ادراك. يعيشك. ما نحبش الهيل. زينوبة. برجولية. انت تعرف مش برشا في الشاورما برك. كتيبة عظام العربي تتسمط للسليمان، رد بالك عليها نوصل فطور والعظام. الصبح. العظام العربي. مازلنا كي قبرنا. لقينا واحد بحذا الدار يبيع عظم عربي، كل يوم ياخو 10 كعبات. لا لا، انا والعظم عربي حكاية غرام لا تنتهي. وشنيا خويا وبحذايا ززار ناخذ شوية شحم. عليك. باهي، لا علينا. أنا نحكيو فيه. صار طبخ صار. food blogging. نهارك زين، بشوية باش تكملي القهوه. هيا تشاو ماما، تشاو بابا. هكاكا خارجه من غير فطوره؟ لا لا لا، ما عادش بكري عليا، et en plus نعمل في ريجيم. يا للا. من وقت الريجيم. هاو البالاص l'étage. بعرفه ايه. هذيا دار سليمان وهذيا دار جارتهم، ما تفهمها تعرف عن بعض. العرافه. العرافه. OK، ام اللي مرت هي سبوعي. ماهيش حماد ام سبوعي. امها بالتبني. لا، نعم نحرق قصص، OK. OK، انسى. وهي مولات البالاص الكل. اي في بالي. وهذا استوديو سبوعي. وال cabinet مقابله استوديو سبوعي. OK، ليك دخلك السبا باول saison؟ لا لا، في saison الرابعة هذاك. اوه، شوف شو انا مروح علي bro. به. هون مين؟ الدلال تهز له فطوره للبيت. اسبوعي. اسبوعي اسبوعي. هاو قوم عايش ولد. اسطورة. الله يرحمه، الله يرحمه. بالله كلنا بال commentaire الله يرحم سفيان الشاعري، من اول ممثلين. كان تحبوا شوف لي حل في جديدة هو اسبوعي. علي خاطرني بوتي. لا لا، خاطرك تشبه له بالراس والله، كان يحجم دايماً اللحية. بعيط بالله يقولونا الأسبوع. في كومنتيرات كان يحجم اللحية مش يخرج يشبه الاسبوعي. بعيد الاسبوعي والله والله به. فيقي عايش وليدي، القهوة عندها بردت. برجولية. هو المشهد ما يبعدش عليك. بصراحة انا هيك بقوم والله. حليتي توا الباب وقمت. بالضبط والله. يا حسرة كل ما كنا نلزق قصص على بوستيريات. يا حسرة، وبعد كي بعدش موضة ولاو كلهم مخزقين كي تكبر كي تنحيهم. مازالوا توا امك عادي. تجيك تعاركك على شكاك الحيط. ما قلتلكش ما عادش تسكر من داخل. هي عزة. بعد ما تجوزوا هون. نعم، زين. الصباح محرش عينك. ما حرش عينك. صباح الخير. الله يرحمه زاد باجي ماتريكس. الله يرحمه. الله يرحمه. والله الله يرحمه. كمان أسطورة كلنا زاد. بال commentaire الله يرحمه. ايه لا أسطورة، أسطورة. كثير قوي، عاطي plus رائع. على الاخر. شنو خدك بالنفس؟ صباح الخير امي فضيلة. نهارك. شو الباكيت كيفاش كان بيك محمد؟ اسبوعي عامل فيك في شو القومين. لحظة ما لاحظت. كبيرة معناها. ايه طبعا اكيد. يحلي ريقي هاك ترى، لو كان خوه يمشي للبيرو ما يلقاهش الدنيا تشنع. قل لي ساعة، انت وينك البارح؟ يمك تعرف البارح ما خميس. خمسة وخميس وحاضر محمد وخايب ابليس. باش نحكي لك يا امي فضيلة، الخاطر برشا والعباد بالصف، اعرف شطر العباد تعاكعك تستنى خاطر برا. جنات. وقت الفطور اخطف روحك بحذايا، عامله نواصل بالعصبان وقريت لك حسابك. يعيشك يا امي فضيلة، ربي يفضل لك سي سليمان وخويا السبوعي. بالشفاء والهنا. خويا والله السبوعي. القلب صافي واحد. خويا. زيد نعرفك القديده ناناتك. بالله دبليو السبوعي برجولية يعني. ينحي ال friend zone ولا ال brother zone. brother zone صحيح. أقوى بعد. نحى ال brother zone. برجولية دبليو واو. عيشتك على الشكشوكه. ليه عاد حرام عليكم يا فضيلة تظلم نانا. ساعة البارحة عملنا عشاء نانا مين؟ نانا اللي هي خالتك جنات. OK. فقصنا عظمة في الشكشوكة متاع ولد البارح. ما شاء الله كريمة ياسر. اسبوعي قمشي توا. الحمد لله عليك يا حليت يا بابا. مش منبه عليك ما تسكرش من داخل، لو كان صارت لك حاجة وانت راقد. يا امي كيفاش تحبني ما نسكرش على روحي الباب؟ تصور يجيني سارق ولا في خطايه النوم. ابحث ابحث من قدام يبحث. صباح الورد والياسمين. صباح الخير عم نواوري. حلوة ياسر القندليزه نتاعك. قندليزه. قندليزة. شو يعني؟ والسروال نتاعو كبير ويتدلدل. وفما كالسروال اللي بالقندليزه اللي كيما السراول تاع الشام. عرفتهم؟ ايه، الشروال. الشروال. ثم يا اخي شبيه الفرش طايح؟ بيت تهد في الهدود ولا شنو حكايتك؟ هذاك تلقاه يحلم بروحه يعطي في طريحه على الساق. لا لا هذاك يعطي بطريحه على السارق. donc نتفضل نصلحوا. شنو هو هذا؟ خلي يا امي تنظم بيتي وحدي. اوه يا امي فضيلة، الحل متاع ولدك لازمك تعرس له. بمرأة؟ ما فكرونا. نقول لكم يا فضيلة، ولدك كبر تشوف ساقيه وكرش وهربوا بيه. بالله ايش من عرس؟ الطفل هاك ترى الفرش مكسر يرقد للتسعة. يرقد للتسعة، تصور انت. شكون يوه. اللي تفرح بيه وتهني؟ انا خممت. عندي فضول اعرف هذا فيجو هذا؟ فيجو هذا لا اي. لويس. فيجو فيجو فيجو. فيجو ايه، هلا مدريد. لحظة، هو ما مع هلاش برشا مدريد. كمان خيط. هاي نواصل. خممت. نواصل. الشجرة الفوقانيه. نواصل. بين الدار على كيف كيفك. ما عادش عجلت الدار لا برطمان. شو كي مازال محلق ويتكلم ويحكي. حكت ليه؟ حكة كل شيء هريسة، كل شيء حكة يتبدل طن. كان حكت لا ما هريسة. فيها حكة طن. هزر مش تلقى عمل تحريشة ما 3 تاع الصباح. يا غلبة، نهار نهارين وانا نبدل في الياستيك نتاع السروال وانت تقطع في الياستيك. والله حلال نخليه هكا ولا عاد نخيط. هيا تحرك، لو كان يمشي خوك للبيرو ما يلقاكش نهار. عندهم jargon خاص بهم نساء الكبار. Okay. ياستيك وعلى اللاستيك نتاع الواحد السروال. Okay. يخرج شوية. يبعد. يخرج شوية. اقعد شوي. اقعد شوية. تسيب. عامل هنا فيسع فيسع. تسيب يعجبكش. في الامان خالد. سي وسيم. ايوه. لحظة، شكون سي وسيم؟ وسيم هذا ولد اخت الباجي. تسمع رغب علامة؟ بتصور رغب علامة كان عم يقول ايه. انا نسمع رغبة علامة. لا هو. هوني. ايش؟ شنو؟ هو شكونه؟ وسيم ولد اخت الباجي ماتريكس. ما جارهم. بعرفه ما بعرفه. ما يدورش برشا. سي وسيم. شو اسمه محمد الممثل؟ علي بن جمعة. لبيت. ما شاء الله. قلت بعد شوية كان تحب نتعدى نظلم لك بيتك. شنو؟ ننظم لك. عاد انا ظلم لك بيتك. Non merci، يعطيك الصحة، تعبش روحك. ولا ما فما حتى تعب سي لك ملا منافسة يعني لك شو اي منافسة عالية جدا. شو ملا plan انت؟ شو ملا اي اسبوعي التالي كيفاش الله يرحمه. الله ما يعمل يرحمه. شيء، juste يقف قدام كاميرا يضحكك. والله والله ما مش والله normal، عنده قبول رهيب. الله يرحمه سفيان والله. شعر. وسيم. قول ايه بركة. شوف مع خالي لازمني نمشي توا، ما عادش بكري، سلامة. انت في بالك هو شنو هي ال carrière نتاعو كيفاش كانت سفيان الشعري ولا؟ لا ما في باليش. هو كان راهو Régisseur. صحيح. ايه مزبوط، حكوا لي عليه. وكل مرة يعمل apparition صغيرة في حاجة. Okay. حتى لين فك معناها الاضواء، فهمت؟ دخلك شنو هي الحاجات اللي طلع فيهم؟ عندك فكرة عنهم؟ اي عندي منام تاع روسية عمل فيها دور صغير. خطاب على الباب كان شو يقولوا؟ مثل بخطاب على الباب هو؟ خطاب على الباب كان figurant، ديما قاعد في القهوة، نوريهولك. ايه لا من بعد بنشوف بعدين في خطاب على الباب وفي دخلت القصص لين نوصلوا لل 2026. ان شاء الله. وان شاء الله ما نوصلوش لل 2026 في 2027. والله لا، في 2040 على ال matière اللي عندنا باش تتفرجوا فيها. هذا 1 و5 saisons ولا قد ايه؟ 5. Cinq. لا اقل. 4. 4. أربعة. 2009 هو اخر مرة. المهم. عزة يسمع وانا علاش ما تجيش تنظف لي بيتي؟ انتي متغشى عليك انا. ايش عملت لك انا؟ على خاطر رغب علامة. نسيت لي عيد ميلادي. هنا انا ننسى عيد ميلادك؟ انت عيد ميلادك يجي في الصيف راه. هي ذاك باليومية السوري، اما باليومية العربي عيد ميلادي تيح اليوم. بالهجري معناها. انا من اكثر الحاجات اللي وقفت لي مخي في تونس كيفاه؟ الفرنسي تقولوا له سوري، ما فهمتش. والقميص سوريا، شو العلاقة سوريا بالموضوع؟ ما بعرف. اي، ما عندهاش علاقة بسوريا الحكاية. ما بعرف، انا في ناس قالوا لي عندها علاقة بسوريا. لا، ما عندهاش علاقة. والله. تحكي على السورية؟ اي. السورية ما نعرفش، اما السوري الفرنسي كي يقولوا له سوري هي abréviation نتصور نتاع حاجة. اللي مش عنده معلومة قصروا يحط لنا. كلمة ولا هذا ال jargon تاع نساء الكبار ورجال الكبار بالسوري وبالعربي واحد. اوكي. سعيد عزوزتي. ابعد غادي، قلت لك 2000 مرة ما عادش تعيط لي هكا. عزوزت ركبتك يا خيانة ملخ. اسمع، اسمع. يا خويا يا خويا يا خويا، البنات كي بداو يعملوا فيهم بعد في الاخر فهمتني. تتعدى بعد نظف لي بيتي، نعمل لك cadeau سكت صغير. اشتي اشتي ايش تحب؟ تستاهل بالغولك الغبرة. سكت صغير. يسكت الصغير cadeau. يسكت الصغير. الصغير يبدا Mission يبكي. Impossible هذيك. نتاع لا. صغير. سكت صغير. ايش تحب؟ تستاهل بالغولك الغبرة نجيبهولك. حليب الغول. إيه، عم بعرف شو يعني. شبيه مادام انتي حبيت، انا شنحب يا ربي؟ شنحب انا؟ اي، تصويرة ابن خلدون. ابن خلدون تاع فيديو. شبيك، فهمتها؟ ايه، لا. ولا؟ لا. على الفلوس. اه، تصويرة ابن خلدون، اوكي. انتي ليه يا صابون متاع ال10,000؟ ماني قاعدة نجمل باش نشري portable. اوه يا اخي، لحظة، ما زالت 10,000 على ابن خلدون الزرقاء؟ تصور اي. ما بعرف. اي. مالي، خلينا نشوف، لحظة، ما عنديش، المهم. فيها. حطوا لنا في ال comments. انا نستنى في الخبز. ولا ولت في ال20 ظهر. في ال20 ما ولا الله نسيت. اعلم. ولا نسيت. يدبر لي 10,000. وتشري بيهم portable. هاي قاعدة تلم باش تشري portable. اسمع الباجي. برا عملنا. حاجة راهو الباجي caractère مش normal. اوه، الله يرحمه. و relatable برشا ناس حتى من صحابنا كيفاش معناها ناس اوه، وما كان حتى بلبنان في كثير منهم. صباح الخير. شو هذيك في هاي كان جات، هيجي. اوه. بالحق راسك وجع؟ والله بالحق بابا، يمكن خاطرني صارت برشا البارح. باهي، اقعد ارتاح، اما العشية ترجع تقرا ها؟ وانا تو نكلم المديرة. طيب بابا. شكون ما عملهاش؟ مين ما عملها؟ والله خطفتها من توا فمي. جايب الخبز. هذايا جنات. هاي بنعرفها. نستنى فيك، ما تقوليش وين غبرت. لقيت امي فضيلة قعدت نحكي معاها قدام الباب. بربي انا نقول لي وين تحبني نمشي تراه؟ سمعتك تضيحك ثقة بيك. سمعت شنية؟ تتضيحك. اوكي. تضحك. يا نهار اللي نشدك بالكمشه. ها صار مش مصدقتني كي قلت لك كنت نحكي انا امي فضيلة. برا اغسل الفنجان قبل ما يجيو الكليونات. نانا، هوايدك تخلي صباع السكر هكا في قاع الفنجان؟ اش قولك لو كان نحطه في الفريجيدير وغدوه نصب لك عليه قهوة الصباح؟ يا لله، هذاك من قهوتك البارده. ليه لا، ما نقصد. ما مش حاحة وبعد برشا هي. والله وبعد ما عشت مع اسبوعي كمان ضلت هيك. مش عزة، مش حاحة. هي عزة. تتنمر على جنات كيفاش. جنات مش حاحة. اوكي. صدق، اما نعرفك ما تحبش التبذير. اي، ما نحبش التبذير ونص. مالا كان جيت مسايبه الماء على البطيخ راني مش مالكه palace وسط البلاد. هي اول حلقة تو لحد هلا ما مرق شيء هيك référence قوي ولا؟ اي عادي. عادي. أي، اول حلقة نتعرفوا على اي. ال caractère. بالضبط. على ذكر ال palace، اليوم مش هو النهار في الشهر؟ اي. برا دور على الكوريق قبل ما يخرجوا يمشيوا لخدمهم. ما لا. باهي نانا. اسمع، ابدا بال retraité تاع ال deuxième. ال retraité عندها معاه مشكلة ديما ما ايش معناتها retraité؟ retraité معناها retraité. retraité، اوكي. شنو تقولوا في لبنان بالدارجة؟ متقاعد. اوكي، فماش كلمة اخرى. تقاعد. اوكي. نعم. عندها مشكلة معاه، تكرهه على دايما. الاخر. دايما. من نهار 26. حاضر يا نانا. شوف. ها يا نانا، شبيك؟ الباجي والطبيب ما تمشي لهمش، تو نتعدى لهم انا، عندي ما نحكي معاه. مسيك. اكيد رح تزيدهم بالاجار. ممكن، اي والله، ليه. الطبيبة تتشوف شنو باش تحكي. طيب ما تحرق. مشى قبله خوه، normalement هو يمشي يحل، هو يخدم معاه، هو الفيلم اللي نتاعو. شنو؟ مع الواحد الكاتب نتاعو. سكرتير. سكرتير. مش دالندا هي السكرتير؟ من الاول لا. فيها حكاية ذيك. باهي OK، لا ما نحرقوش. سرقوني سيدي خويا. هو اقوى ديو هما. هاك تشوف البيرو فارغ. قل لي سي شباب، شبيك جاي مخر ولا تعطلت في ال circulation تاع ال couloir؟ جاب ربي الاستوديو نتاعك مقابل الخدمة. يا اخي صار سيدي خويا، نعرف ان اليوم الصباح ما عندناش rendez-vous ات راهو. بجوه ربي، قل لي بجوه ربي، عمرك شريت طبيب يخلط قبل الفرملي نتاعو؟ هي في السبيطار. اسمع خويا، اسمع، راني رالبون ما عادش نجم. كلمتين خفاف باش نقولهم لك، يا تحط مخك في الخدمة يا حذاك الباب. الله يهديك يا عمي، الله يهديك. فالدباره اللي قاعد تقاسي فيها، قال شنو خوك ما تخليش بطال. bébé. هو عامل له chantage émotionnel. لا امور تنمر. متعبوا بيه ليه اسبوعي. اي يعمل امور تنمر. والاخر يتنمر عليه. ما سيدي خويا تقاسي فيا باش طردني، راني نعرفك ما تحبنيش. شنو رجعنا للبعبوكه من الاول جديد؟ المعبوكه. اجا انت مخر وانا اقول لك سامحني قيمتك بكري. باهي هكا ça va راضي؟ حلوة. مش حكاية معبوكه راهو، هذيك الحقيقة المرة، خاطر انا وياك ماناش فرد بو، وانت ديما تقرب فيا النقص على خاطر مانيش قاري كيفك. لحظة فرد بو. بلا مسح. اي اوف اللي هي من بعد تفسر لك برشا حاجات. بالليل قعدت تحرق لي. ما حرقتلكش. اوف لا هاي قوية، هاي صدمة قوية صراحة. شنو ال chantage اللي تعملي فيه؟ ماناش فرد بو وماكش قاري كيفي، ها؟ ماناش فرد بو. كاري لك استوديو لاصق لداري ومقابل خدمتك، نكسي فيك من كرشك حتى لتراس صوابعك، ماكل شارب، حوايجك مغسولة، كل راس الشهر شريتك نصب على خمرلين في الادخار السكني، قريب تولي ملاك، وانا مازلت كاري تحت رحمة الجنات، وباقي مقصر في حقك، وزيد اللي يحكم عليا كل عيد ميلادك نعمل لك خبزه كاتو ونشري لك cadeau. مش قاهر ودمار هذا. هذايا معروفة؟ لا مش معروفة، ما احنا تفرجنا فيه برشا معنا. 10000 تسبق راس العام الجاي. على انا 10000 تتكلم. اللي باش نحيهم لك من شهريتك على ال retard اللي عملته. تيش فما يا اخي، دي اول مرة نجي retard. اول مرة. اول retard تعملوه اليوم. بيك على شرط 10000 باش تعملنا قضية. مش عندك فلوس point barre، برا باش تشد بيروك لا يجي patient ما يلقاكش. فيس. طيب بس هو ريت ربي، ريت ربي. هالهم هذا، هالهم اللي وحلت فيه. قال لك نحط فلوسك في carnet ادخار، ما عشتيش يا خويا، لا حاشي لا فيلا لا بدار، يا خويا نحب نصرف، نحب نعيش، مادامني صغير هكا وشباب وربي يعطيني القبول. يا خويا هاي الامور منظمة هو وفي كود جديد يا حسرة مباتشي ومفلاشي. هذا الكود الجديد نتاعو شو كيف تستنى فيه؟ اغزر اغزر اغزر. كانوا يباتشيو الفيديو زاده، باتشيو ال récepteur. OK récepteur. فكرت مكان نتاع فيديو. لا لا récepteur يتباتشا باش يجيبوا بيه شانات اخرين. OK نحن عندنا واحد مسؤول يعني واحد بكل حومه عنده satellite تاخو من عنده يمد لك كابل. مازالت تطول الحكاية. فهمتك. ايه bon IPTV. اي اي 25 دينار علاش يا خويا؟ كيف يسوق المصبي ب 15 دينار يا ودي جماعة المصبي شكون ينجمهم؟ هذاك باش يجيو نهار يهبطوا. هو patch كيما ال update معناها. ايه لا مش update، hack هو كيما اي hack. اي كيما ال update تاع hack صحيح. اي ويعاودوا يرجعوه. وهو اللي يوزع على الكل راهو باتشي زاد، وبعد ياخذ كل شهر في لبنان، كل شهر ياخذ من داخله في امور شوية فساد ولا علينا في الموضوع. اكيد. تعرفش كيفاش؟ هذا 20 دينار ما يسالش. اما سقايا على فكرة مرة livreur اعطاني 10000 قديمة ياسر ما مشاتلكش. اي نتصور هذه اللي يحكيوا عليها، خاطر ما زالت عندي، انا فتش عليها ما زالت عندي. حطهم يا سيدي، مرحبا بك في كل وقت. الا جنات ماذا بيا كل صباح تجي تصبح عليا. وجهك مبروك. عاد نصبح عليك انا ويزيد يصبح عليك الكاري اللي مخبيها عليا، مش ياسر عليك سي. فوشيكا. تلكش عليه. لا، فوشيكا مازال ما جاش هون. الناس احبابي يعيطوا. على ولد خوه اللي خرج من بكري من الحانوت، ولد اخته. اه okay. اكس والناس البراينيه يعيطوا لي سي الباجي. مالا سي الباجي، البراينيه يقولوا لك اللي هما فاقوا بك كيفاش مسكن عندك clando. فرج bling bling تاع خاطر جنات. تاعك. تنكر اللي انت مسكن عندك étudiant؟ يلا ما ننكرش، اولا ماهوش clando وما هيش كريه. clando. تحت كريه. clando. هذاك ولد اخت. بقى كيفاه clando يعني؟ clando معناها. اي ليه مش clando؟ معناها كريه من تحت كريه، ماهيش هو déclarée. كاريلو. ماهوش كاريلو، هو ولد اخته. معناها juste عطية البيت اللي الداخل. وهي تغسله كاريلو. ما هي ما في بالهاش وهو ما قالهاش. Okay. تلكش عليه. الطب البيطري vétérinaire والسنة يتخرج وعاد كبير، خرج مشى يكري مع صحابه. ما لا هاو نبه عليك، لو كان يطلع l'étudiant ما يقربلكش نزيدك 50 دينار في الكراف. وانت كان ما تطلعش كموشه تقرب لك نتخاطر معاك. مالا كموشه تقول لك اطلع بهم، يلا ما عنديش وقت. لا لا، يعيشك يا مدام حنان، ما تجي ما تجينيش أوه، توا يعيشك. مدام حنان. ما ما نجمش. نعرفهاش quasi مدام impossible. حنان. ها l'agenda قدامي معبي من اي. لا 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 لا، ولا ما. Patiente مضروبة في سليمان. برا عاد شو تعمل بها الاخرى زينوبه؟ اي. اه okay، لا هيدي كارثة كمان. لا لا، مش normal. هي ما شاء الله عليها، هي ممثلة ما شاء الله عليهم الكل. اي، surtout هي معناها. لا لا، ال cas متاعك مش urgent، والله انا نعرف. اي انا نخدموا عندنا مديدة توا، انا بدينا نوصلوا الحل بالطريف بالطريف. اي، ال rendez-vous نتاعنا وقتاش؟ جمعتين اخرين، جمعتين اخرين. تليفونات. ما نجمش كيف كانوا. نقبل قبل يا ما شنو هذه؟ شنو rendez-vous بالسيف هذه؟ ومرتي بدات تشك من غاديكا، تطلعش زاد هذه nymphomane. Nymphomane، باز حد ما فهمها وقتها. باز. يا ولد خوك هوني. هاي جات. شكون خويا؟ هي يوقف في البيرو داخل. شنو سيدي خويا. كيف العاده؟ لا لا، حتى الذبان ما خذاش rendez-vous اليوم. انا دخلت. شكون؟ اش بيك يا مدام جنات؟ مو لاباس داخل عليا هكا؟ شبيك تفجعت؟ لا، على خاطر كنت غاطس نخمم شنو هي المصيبة اللي باش تهبط عليا على الصباح هكاك وسيادتك دخلت. بالحق قالوا لي امورك مش ماشية مليحة الايامات. علاه يلا؟ ناوية تنقص لي في الكرا؟ هكا سي سليمان، هكا تنبس فيا؟ مش تعرفني من البارح. كل شيء كان. امورك مش ماشية مليح الايامات. كل شنو هي؟ شيء. معناها باش تدبر عليه يولي فطايري ولا ما فهمتش. كل شيء كان نقصه في الكري. انا كبيدك راس الشهر في ان يا اما زاده في الكرا والا طلعه جديده. قليتي زاده وليت تقرا في الفنجان وتشوف الكارتة كيفي. لا يا لا، نعلمك رسميا اللي العلم نتاعك ما قريتوش انا، اما قريت عليه. مالا قلبك خبيرك، على خاطر فما شوية من هذا وشوية من هذا. ربي يقدر الخير. سي سليمان، قبل ما نبداو نحكيو يا مدام سامحني، ماكينة القهوة مكسرة وساشيات التاي وفاو، تحبش كويس ماء؟ لا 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 لا، بارك الله فيك، بارك الله فيك. حبيت نقول قبل ما نبداو نحكيو كانت خلصني في كروات الشهر اللي تعدى. كروات الشهر اللي تعدى؟ بربي قل لي شبيهم الأشهرة في بلاصك فيسع ما يتعداو انت. مش عادي والله. حل عندي ما نحكي لك يا حسن. بشوية، حربت الدنيا بالدقان. وين خرجت انت؟ خرجت من الشباك وتزرزحت من الميزاب وجيت مدروش في ساعة. ايش تحب؟ ايوه. تقتلني انا كيفاش تتاكيه. اي ديما. تقتلني والله. ديما. مسكين هو. Cadeau. Justement انا جيت باش نسالك على ال cadeau، ال 10,000 اللي باش نهديها لك. شبيها زيادة؟ حبيت تعرف ال taille بتاعها. والله تقول انت، اقسم بالله ماستا. ماستا. حسن، شبيك تغششت؟ حسن، شبيك تغششت؟ تفدلك معاك انا. W الاسامه بالله على بالله. ماستا. ماستا. لك تهدي لي ال cadeau وقتها احكي معايا، وتوا نحي يدك خليني نسكر باهي. البيت. لك ما تفهمنا، بعد ال cadeau تتعدل الاستديو، عندي 70 غبره. عندي شنية؟ بعد ال cadeau تتعدى الاستوديو. عندي 70 غبرة. 70 غبره، ما هي قالت له باش ننظف لك. هو قال لها يجي نظف لي. اسمع سيدك. الا ما نعلق. وش خص عندي. يا لطيف، ايه ده؟ ما هو ضربت له صوابعه. هو عيط. صوته هذاك. اي. في بالي صوتها هي. ليه ليه؟ في بالك هي دخلت معاه معناها وقتها. ليه؟ عليها. وين مشى معلم. مخك؟ ليه ليه؟ في بالي صارت لها حاجه. لا لا، ما سكرت له على يده. اي، في بالي. لا، هذه قلت لهم اسكتوا عاد. شو الطلعه اللي طلعت له بها؟ اسمع اسمع. عاد عاد، ما سمعتكش بالكدا. انا وياك نتقاسموا ال salle d'attente بتاعي. انا مادام راني طبيب، طبيب انا وقاع انا. معناها مرضى إيش نتاعو. معناها؟ إيه، وقاع معناها شنو؟ دجال هكاك اللي يعملوا السحر ولا OK. معناها اللي ماشيين لها لها هي باش يوليو في ال salle d'attente تاعو. انا الخاطر عليا برشا، برطماني صغير، وزيد انت ما عندكش برشا كليونات، مرة بعد قداش نلقاش واحد يستنى في الصاله. هكا تو الكليونات البوخوخ نتاعك انت يستناو في salle d'attente نتاع psychothérapeute بسمعته بقدره. لا، محسوب اللي يسمع يقولوني وصلت. يا اخي عيبه كي كليوناتي انا اكثر من كليوناتك. بالله يعيشك يا مدام، نحب نصحح لك معلوماتك une fois pour toutes. انا الكليونات اللي عندي ما اسمهمش كليونات، اسمهم des patients. وكان جات دنيا دنيا، كليوناتك انت راهم كليوناتي انا قبل ما يكونوا كليوناتك انت. كي ما حبيتش على الصاله، d'accord، فما حل اخر. اسبوعي يخرج من استوديو، ناخذوا انا نعملوا salle. هو يمشي يوقر على روحه ودنيا. بعد في الاخر يجي مراة ولا راجل يعمل درشنيه و يعمل البوخوخ. تعب العباد. مفخمه، ويا ناس ما كان باس. هي لا، اسبوعي وين يمشي؟ برطمانك تبارك الله واسع وعريض، يولي يسكن معك في الدار. ايوه. اسبوعي يسكن بحذايا في الدار؟ اي. يا اخي بيني ناقص انا؟ لا غال، ما عنديش حل اخر. وكان على صاحبك الباجي ماتريكس ما يساعدنيش نخرجوا من حانوت، راه حب لي برشا هبوط. ايش قعد كونش نزيدك في الكراء. بل ما عادش فما هبوط. هو الهبوط هو كي يبدا عنده fonds de commerce. OK. معناها باش تخلصوا فيه عباره ويخرج. خاطر هو هي عنده تحكي حانوت. على هبوط على متاع البيج. OK. OK، معناها باش تخرجوا لازم تخلصوا في ال fonds، ما presque. تشري منه ال fonds. presque. هكاك، OK. باش تعطيه l'équivalent معناها. OK. هكاكا نجم نفرغ البرطمان نتاع الطاق الفوقاني. لا لا لا، بارك الله فيك، زيد الكراء خليها عندك. تكتك. باهي. مال. حتى نقسموها ال salle d'attente بتاعي وتنشوفوا هالتخليطه هذه حمص وزبيب اش باش تعطي. معناها واحد دخل على الرب واحد دخل. فرد صالة قاعدين باش تصير برشا حاجات. باش يعملوها. باش يعملوها. اي اي اي. تفضل لالا، هاو الشويك بتاعك. شو محلاك. شوية. يرجع لك شاهد العقل، مالا تفهمنا. اما باش تنفعوا راهي الحكايه. باش يوليو تشوف. سامحني يا امي فضيله، جيت بكري، اما ماك تعرف ما نتفضل كل وقيت هذا. اجا معايا الكوجينه، صحنك حاضر والعصبانه مازالت سخون. اوه عليك. عليك. أوه، أوه، أوه. tonton. شبيك؟ كي السبة جيت بكري، ما تقوليش شميت ريحتها يا اخي جيت تجري. وانت ديما فاصعه من المكتب. مش فاصع tonton، غير خاطرني مريضة، عندي سخان. عندك السخانه، البشكوتو ذي تو ينحي لك السخانه. قول لي، امي وين؟ في الكوجينة. وحدها؟ مع عزة. مش عزك اللي الطفله اللي تسكن عند خالتي؟ سامع شو. هي. قال لك الطفله ما هيك الطفلة اللي تسكن. انت تجري وراها. يمثل، هو قاعد يمثل. مشيت داخل الكوجينة حكيت عليك. يصيع. والله. حكيت علي؟ قول لي ما قالت لك؟ يدي كلهم يتحايلوا عليه الاسبوع. مانيش مركزة. فاطمة، ركز معايا وقول لي ايش قالت لك وانا راس نعطيك دينار. باقي ما تفكرتش. نزيدك دينار اخر، اتذكر وقول لي. شو اقول لك؟ كده على الحسبانه قلت من الصباح وهي تفكر فيها. اسبوعي اش تعمل هون؟ لا شيء، جعت قلت نجي نعمل تحريشه. ما ثماش فطور تو، برا ارجع اخدم مع اخوك. يا امي فماش كليونات الصباح وانا معدي دارتك، كي قلت نعمل حتى قديمة كيف الكوجينه ونرجع نخدم. بلا مش بلاطة. من بعد نفطروا مع بعضنا كالعادة. وين فايقه بيه؟ امي نلقاش عندك 10000؟ ال coffre اش باش تعمل بيهم؟ نخبيهم. هم مخبين هنا. تنخبيهم لك عندك. هيا مدام حنان. لاباس؟ لاباس عليا مدام. هاي هي ما عرفت الا ما جيت. مدام حنان قدك شي صعب معايا دكتور، غفلقت روحي طلعت قلت يلزمني نشوفك. d'accord، هاك شفت، هاي تفضل مدام، تو نحكيو. هاي تفضل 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 تفضل. وينك يا زينوبة؟ هاي يعيشك يا مدام، قداش قلت لك من مرة الحالة اللي تعيش فيها هذه حاله طبيعية برشا، هذاك ناتج من الفراغ والوحدة اللي تعيش فيها من اللي راجلك هج، انا نقصد غادر العش الزوجية. وانا قعدت كالعصفوره اللي جوانحها مقصوصة نحب نطير. نحب نعيش. شو هو كفاية يعمل؟ هو طاير معاه. تحب تطير مالك. فهمتني دكتور؟ اكيد فهمك، فهمك كثير كمان. جبت لك الملف نتاعك من البيرو نتاع الفرملي. تي وين الفرملي نتاعك؟ باقي ما يسمعش كلامك. الحق انت ياسر gentil، c'est pas normal. شنو gentil؟ مانيش gentil، ماني gentil حتى طرف، اما juste بعثته مشى للبوسطه السخطه هبطه باش يجيب لي colis. كي خبرك؟ اقعد دكتور. ها سيدي خويا، مدام حنان مرحبا. عالسلامة. ما طول عمرك، توا كنا نحكيو عليك. اش عملت في البوسطه؟ انا بوسطه. البوسطه ال colis اللي بعثت باش تجيبه. colis؟ اي مشيت. اش عملت؟ قالوا لي اسمع، البوسطه قالوا لي لازمك تجيب 10000 باش نخرج بيهم ال colis. 10 اقوى 10000. انا العشية نجيبوا ال colis. لا توا حاجتي بيهم انا. هما خاطر يفوت. كيفاش يعمل؟ لا توا فكرنا في واحد صاحبنا هكا يبدا يعمل. قداش ما منهم. الاجل نتاع ال colis يوليو يرجعوه، يلزم 10000. هيات voilà Tom and Jerry. اي والله. سامحني مدام. كانوا يتكيفوا عند الطبيب قبل. عاد باش تحايل عليه فيها ال 10000. هاك جيت. اي جيت. تفركس على مية مية. اي هات خملي في بيتي توني على امي يامي. امي يامي عيطوا لها. معناها مماتهم. هي راي ما تتقالش في كلامنا. اما هما وقتها كانوا يعيطوا لها هكاك. امي يامي وسيدي خويا. سيدي خويا تتقال بالرسمي. كانت قبل قدر واحد خوك الكبير تعيط له سيدي خويا، فهمت؟ تضحكوا. شبيك ترشقت كي نحاس؟ اسكت. ترشقت كي نحاس. خمسة سيدك دينار معك الزوز يوليو 3000 تاخذ من غير شر، تمشي بعضهم 100 تلهيها بالحديث، تقعد انت وياها ما تجيوش الزوز، تفاهمين؟ OK tonton. حريك تفهمي فيسع. يحب يستفرد بعاص. بال 10000. اختي زينب شو جايبك توا؟ شنو؟ نعلمك يا بابا اللي هذه داري ونروح لها وقت اللي نحب، وانت ساعة اش تعمل هوني وقت الخدمة؟ ها؟ سيدي خويا طردني كي جات بحذاها مدام حنان. ايوه. مدام حنان، تيك المرأة المزيانة المطلقة هكا ما تقلق تجيب على سيدي خويا. نتصور اكثر من هكا ما فماش. جاتني كلمة bro. اي، انا بيدي ما قلتهاش. فريدة وعندها rendez-vous. بالله حطونا في commentaire ات، خلينا نوليو نقولوا، بالله نحبوا رانا نوليو نقولوا. قولوها انتم. آه. اي. مش نبهت عليه مع فارس. ال cabinet؟ فارس. صحيح، فارس، ملا فارس. واحد وقت زين كيفاش cliente تجي وهو يطردها وما تجيش. فارس كرم. أوه. ها مشيت، هذا التعليق صحيح. باز باش تربخ توا. وتليفون. أوه. بس بيقعد بوغت بلانتا. الصبر لله، الراحة ليه ما ثماش في هالدار. خرج. ريت فازت هذوما كان جاي اي انسان مش اي باز ما يجيوش هكا. بتطلع ماسطه كثير. ما هو يجيوش هو هكا. هو. قلت لك ما يهمنيش، je m'en fous. هيجا هيجا هنا، اقف كلم فيك توكل يعجبك هكا داخل عليا en pleine consultation مع مدام حنان. en pleine consultation. ما نفهم شيء، نبهت عليك ألف مرة، قلت لك وقت اللي تعدي على مرأة خلي باب ال cabinet محلول. تو بهيشي تو كلام هذا؟ ها المراة مسكينه يعلم بها ربي كيفاش جات وتشجعت باش تفرغ لي قلبها، نقوم انا نحل الباب باش اللي يجي يسمعها. خايف عليها ها؟ ولا حرقك عليها الحليب؟ يا بنتي يزي من الفضايح قدام الناس. إيه، سامحوني يا جماعة دقيقة بركة طلعت بكم. احنا جايين مدام جنات. والله عرفتها. دقوا شقوا بديتوا تجيو. دقوا شقوا. باهي يلا برا مشي شد دارك، اذا فما مفاهمه من بعد برا. عسلامة مدام، شهية طيبة. يا شبيها؟ انت خذيت ال 10000 ولا؟ ما زالت عاد، مازال ما راهي. شبيك؟ اش تحب فيسا؟ نحبك تتلي بيا انت، آه. جبت لك ال cadeau هيا. انت هوني مصباح وانا نستنى فيك، ما تقوليش وين كنت؟ جنات تاخذ المكس تو. شنو اللي تفك وراك؟ شنو شنو؟ شنو اللي وراك؟ شيء. لا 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 لا، وريني. ها على 10000 لقيتهم طايحين في ال couloir، جيت سالت عزه قلت لها تعرفي شكون طيحهم من كلاوس. شد الدار، شد الدار، شد الدار. اعطيني ال 10000. مادام لقيتهم طايحين في البلاصة نتاعي معناها نتاعي. لعب ليه؟ ما فيهاش. في الامان وبربي سامحنا على الازعاج. يعيشك، ما صار حتى شيء، اما بربي ما تنساش ال rendez-vous نتاع غدوه، يعيشك. باش ياخذ منه 10. ال rendez-vous نتاع غدوه. اسبوعي عطاوي تلهبي. كل يوم تحب تجي مدام حنان. يعيشك. بربي يا مرة. ارتاحت له برشا. اي. قلبها ارتاح. الله غالب. عصفوره تحب تعاود تطير. اي. مختاري ملبوس. باهي ما صار شيء، خليهم ثاني من غدوة. البوس. خليهم الغدوه، حتى البوس الغدوه. اسبوعي اجاني هوني اجا. نجي. يظهر لي عندي ما نحكي انا وياك. اجا اجا. انطباعاتك اختي الغالي على اول حلقة؟ والله باهي لحديت هلا باهي. باش يقوى. ما فينا ايه اكيد. باش اكيد. يقوى على الآخر. انا من قبل introduction هذه. لك إيه. غير من قبل ما كان يضحكني هالقد. كنت علاش؟ استغرب كان لانه ما كنت اعرف تونسي بالكدا. اه okay. وقتها كنا okay. بلبنان. اي. كثير قوي، شيء كثير قوي، لا عن جد شيء كثير قوي، شيء نزيدو المزح يعني. نشوفوهم، نزيدو نشوفوهم. آه. حطوا لنا des commentaires، شجعونا، subscribe، like. وصلنا لاخر اول حلقة. oui. وشجعونا، وكل ما تشجعونا كل ما نوصل لحلقة حلقة لنوصل لاخر saison. ان شاء الله. انا معمل عليكم وكهو. وكهو، واعملوا subscribe لل chaîne تاعي زاد. وعملوا subscribe لسلومه rappeur، تو بعد نحطوا لكم حاجات. تتراو زاد برشا حاجات جدد. وفما حاجات قاعدة تطيب. ان شاء بشوي الله. بشوي. اي. Merci beaucoup، السلام عليكم. السلام عليكم.